السلام عليكم حبايبي، ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. معاكم ياسمين نظم من قناه جيري لتعليم الكروشيه. النهارده ان شاء الله هنعمل مع بعض شنطه كروس. شكلها حلو جدا، ينفع تعمليها كروس وينفع كمان تبقى باك حسب ما انتي عايزه توظفيها. هستخدم فيها خيط مكرميه سلسله. الخيط ده ملفوف، انا شارياه من بازار هبه المستلزمات الهاند ميد. هسيب لكم اللينك بتاعه في صندوق الوصف. هشتغل مع الخيط ده بإبرة 4.5 ملم علشان الخيط سمكه مش تخين قوي. تمام. يلا نبدأ على طريقة العمل. بس قبل ما نبتدي، يا ريت لو أول مرة بتشوفيني يا ريت تشتركي عندي في القناة وتفعلي الجرس وتسيبي لي كومنت تقولي لي رأيك ايه في الشنطة وبتشاهديني من أي بلد. يلا بينا على طريقة العمل. هبدأ أول حاجة حبايبي أعمل عقدة بداية وهشتغل 18 سلسلة. دول كده 18 سلسلة مع عقدة البداية. عقدة البداية دي هحسبها السلسلة اللي هي ارتفاع، ومش هشتغل سلسلة ارتفاع. هسيب الغرزة دي وهشتغل الغرزة اللي جاية على طول غرزة حشو، واللي بعديها برضو غرزة حشو. دول كده 17 غرزة حشو. هشتغل عقدة البداية دي هشتغل فيها 3 غرزة حشو، ودي هتبقى معانا تعتبر يعني الغرزة 18. هنوسعها بالشكل ده ونشتغل فيها 3 حشو. ادي اول غرزة، وادي تاني غرزة، وادي تالت غرزة. هنضيق معانا الخيط ده. هنشتغل في الغرز اللي هنا دي غرز حشو. اشتغلت السطر كله بغرز الحشو اللي هي 17 غرزة حشو. هرتفع سلسلة وهلف الشغل وهشتغل تحت الحلقتين بغرز الحشو. هدخل تحت الحلقتين بالشكل ده اعمل غرزة حشو. هكمل لحد ما اوصل للثلاث غرز تزايد اللي اشتغلتهم هنا. اشتغلت غرز حشو لحد ما وصلت للثلاث غرز اللي انا اشتغلتهم هنا تزايد. هشتغل في كل غرزة 2 غرزة حشو. هدخل هنا تحت الحلقتين اشتغل 2 حشو. اللي بعديها برضو هشتغل 2 حشو. ودي التالتة هشتغل 2 حشو. بالشكل ده كده عملت معايا دوران اهي. هكمل هنا غرز حشو، في كل غرزة غرزة واحدة بس. خلصت غرز حشو السطر. هرتفع سلسلة وهلف الشغل وهشتغل برضو غرز حشو لحد ما اوصل عند اول تزايد عملته انا هنا. التزايد ده هشتغل فيها 2 حشو برضو. فهكمل تحت الحلقتين غرز حشو. كده انا اشتغلت غرز حشو لحد ما وصلت لاول غرزة تزايد اهي. هشتغل فيها 2 حشو، يعني هنعمل فيها تزايد. ادي اول غرزة وادي تاني غرزة تزايد. الغرزة اللي بعديها هشتغلها فردي، يعني غرزة واحدة بس. الغرزة اللي بعديها هعملها تزايد، يعني 2 في نفس المكان. هشتغل فردي يعني غرزة واحدة، تزايد يعني 2 في نفس المكان. كده انا مشيت تزايد فردي تزايد فردي تزايد. الدوران ده عملت في 3 غرز تزايد، يعني كان معايا اول السطر 3 غرز تزايد انا اشتغلتهم. بعد كده السطر اللي بعده اشتغلت في كل غرزة 2 تزايد، والسطر ده اشتغلت تزايد فردي تزايد فردي. السطر اللي بعده هشتغل تزايد 2 فردي تزايد 2 فردي.
السطر اللي بعده هشتغل تزايد 3 فردي، تزايد 3 فردي. كل ما نطلع سطر بنزود فردي ما بين التزايد والتزايد. تمام. انا هكمل لحد اخر السطر وهرجع بعد ما اعمل قطعة كبيرة واقول لكم انا اشتغلت كام سطر. كده انا اشتغلت 11 سطر، 2 4 6 8 10، والسطر الاولاني ده اللي هو 11 سطر. تمام. هبتدي اشتغل هنا كده بغرز الحشو. اخر غرزة اشتغلتها هشتغل فيها غرزة كمان، وهشتغل في الباقي هنا غرز حشو. هنا اهو. خلصت السطر كده بغرز الحشو. هشتغل في اول غرزة بتقابلني هنا تحت الحلقتين، هشتغل غرزة منزلقة هنا كده، هعمل منزلقة وبعد كده ارتفع سلسلة، وفي الحلقة الخلفية هشتغل غرزة حشو. في الحلقة الخلفية كده هشتغل حشو، واللي بعديها برضو حشو. كده انا خلصت السطر كله بغرزة حشو في الحلقة الخلفية، مشيت الدور كله. هبدأ هنا برضو هقفل السطر بغرزة منزلقة تحت الحلقتين زي السطر اللي فات كده، هنقفل بغرزة منزلقة وهنشتغل السطر ده كله. اول حاجة هنرتفع سلسلة وهنشتغل غرزة حشو تحت الحلقتين. هاجي تحت الحلقتين بالشكل ده كده واعمل غرزة حشو. خلصت السطر كله بغرزة حشو تحت الحلقتين. هبتدي اعمل هنا غرزة منزلقة عشان اقفل السطر. بعد كده هشتغل في كل غرزة غرزة منزلقة، يعني هدخل هنا تحت الحلقتين اعمل منزلقة، واللي بعديها برضو منزلقة. تلاتة وعشرين سنتي طول، 17 سنتي عرض. ابتدي اشتغل قطعة زي دي بالظبط كمان بنفس المقاسات بالظبط، بنفس الطول وكل حاجة. هنبدأ نشتغل الجيب اللي بيتحط هنا في الامام. اول حاجة هعمل عقدة بداية وهشتغل 16 سلسلة. اشتغلت 16 سلسلة، هعمل سلسلة ارتفاع وهلف الشغل وهشتغل في الحلقات اللي في الظهر دي هشتغل غرز حشو. هشتغل 16 غرزة حشو. الغرز اهي في حلقتين امامية وخلفية، وفي حلقة كمان في الظهر اهي. دي حلقة الظهر ودول الحلقتين الامامية والخلفية، وهعمل غرز حشو. كده اشتغلت 16 غرزة حشو. هرتفع سلسلة وهلف الشغل واشتغل تحت الحلقتين غرز حشو. هشتغل 16 غرزة حشو لحد ما اخلص السطر. اشتغلت السطر التاني 16 غرزة حشو، هرتفع سلسلة وبرضو هلف الشغل وهشتغل برضو السطر التالت 16 غرزة حشو لحد ما ارتفع 15 سطر.
هكمل 15 سطر ونرجع نكمل مع بعض. اشتغلت 15 سطر، الطول بتاعهم 11 سنتي ونص، والعرض بتاعهم 13 سنتي. كده انا خلاص خلصت الجيب، فاضل ان انا اعمل له القلاب. القلاب انا اشتغلته بنفس طريقة جسم الشنطة، اشتغلت 3 غرز وعقدة بداية، وعقدة البداية اشتغلت فيها 3 تزايد وارتفعت 2 4 6 8 سطور رايح جاي، ومشيت بغرز الحشو هنا. تمام. ده خيط سنارة هخيط بيه، عايزة تخيطي بنفس خيط السلسلة مفيش مشكلة. كده خلاص انا ركبتهم، هركب بقى القفل.
اعمل لها من هنا يد. اشتغلت 20 غرزة حشو وارتفعت 3 سطور. وهبتدي امشي عليها كلها بغرز منزلقة. هدخل هنا وفي الغرزتين المقابلين ليهم واعمل منزلقة. انا ركبت لها اليد دي. لو انت حابه تعملي لها يد بنفس الخيط ممكن تعملي لها يد بحبل لاسيه روماني، شكله حلو جدا وهيبقى مناسب مع الموديل. زي ما انتم شايفين كده حبايبي شكلها حلو قوي. وهتبقى عمليه. هي اخدت بالظبط بكرتين من الخيط ده. البكره تقريبا بتبقى 400 250 جرام، يعني ربع كيلو. من 200 ل 250 جرام، يعني هي استهلكت حوالي نص كيلو خيط او اقل كمان. يا رب يكون الفيديو عجبكم. لو الفيديو عجبك ما تنسيش تحطي لايك للفيديو واشتركوا في القناه وفعلي الجرس وسيبي لي كومنت قولي لي رايك ايه في الشنطه. انتظروني ان شاء الله في فيديو جديد، والسلام عليكم ورحمه الله.